المزمور العشرون لإمام المغنين، مزمور لداود. ليستجيب لك الرب في يوم ضيق، ليرفعك اسم إله يعقوب، ليرسل لك عونا من قدسه ومن صهيون يعبدك، ليذكر كل تقدماتك ويستثمر محرقاتك سلاح، ليعطيك حسب قلبك ويتمم كل رأيك. نترنم بخلاصك وباسم إلهنا نرفع رايتنا، ليكمل الرب كل سؤلك. الآن عرفت أن الرب مخلص مسيحي، يستجيبه من سماء قدسه بجبروت خلاص يمينه. هؤلاء بالمركبات وهؤلاء بالخيل، أما نحن فاسم الرب إلهنا نذكره. هم جثوا وسقطوا، أما نحن فقمنا وانتصبنا. يا رب خلص، ليستجب لنا الملك في يوم دعائنا. هللويا.